السلام عليكم، مرحبا بكم معنا متابعتنا اليوم في live جديد في محلكم محل جابر ماركت. كي راكم غاية لاباس؟ الحمد لله. مرحبا بكم معنا. واش راكم دايرين مع les vacances؟ كان خرجات منا ارواحهم، مرحبا ارواحهم كاع عندنا جابر ماركت هنايا. الى قبل ما نبداو في ال live نذكركم برك بالنسبة للعنوان تاعنا، انا متواجدة في كاناستيل طريق الكازنوس ولاية وهران. مرحبا. مواقيت العمل رانا نحلو كل يوم 8 حتى 9 تاع الليل، ونهار الجمعة رانا نحلو من 8 ونص حتى 12 ونص، عاود من وراء صلاة الجمعة من 2 ونص حتى لل 9 ونص. مرحبا بكم كاع معانا، تشرفونا. تسمى غدوه الجمعة رانا حالي صباح وحالي في الحشيه. مرحبا بكم معانا. نبداو نقراو في les commentaires. بسم الله بسم الله بسم الله. السلام حلونا عليكم، سلام جميلة، راني جاية دروك ارواحي. مرحبا بكم مامات امين، مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكي هانا اختي العزيزة؟ لاباس الحمد لله. اختي كي راكي نتيا؟ السلام عليكم، مرحبا بك. كي راكي غاية؟ الحمد لله. انت كي راكي بناتي قرات عيني؟ كي راكي حبيبتي غاية؟ لاباس. السلام عليكم. وعليكم السلام لينا، رانا الحمد لله الحمد لله. شيماء الله يدومها. السلام عليكم. سلام اميره، ربي يعاونك، امين يا رب العالمين، امين امين امين. اذا كيما على بالكم اليوم دخلنا بزاف سلعه جديدة شابه، دخلنا صراحة اخكوبال ترمويات منا les services à café، المهم دخلت بزاف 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 سلعه كاع غادي نشوفوها اليوم ان شاء الله يا ربي. زيد هنا زدنا لكم ثاني برومو واحد اخرى، زدنا لكم بزاف منتجات عفوا درنا لكم فيهم promotion ثاني جو كاع غدوه ان شاء الله تلقوهم في ال week-end ان شاء الله. تما كاين برومو، كاين سلعه جديدة، كاين سلعه شابه، عندكم les couleurs les modèles كيما بغيتو، كما كلشي رانا سينا وفرناه لكم هاد العطلة. وزيد غدوه ان شاء الله les jours غدوه بالجمعة باذن الله غادي تكون كاين فيها ك animation، غادي يكون فيها animation. Bon هاد l'animation غادي تبدا من الربعه هادي لواش مخصصة bon للكبار ولا الصغار. غادي يكون هكا un jeu يجو اللي يبغوا يشاركوا معنا، اللي يربح فيه يلعب معنا un cadeau sur place، يربح معنا un cadeau sur place. صاي هاد l'animation غادي تبدا غدوه ان شاء الله على 4 تاع الحشيه، الجمعة على 4 تاع الحشيه نبداو في هاد l'animation صح. يجوا معنا اللي يبغوا يشاركوا. Bon ما عرفتش نقول لكم les détails بزاف، باش نعطيكم les détails تاع ال jeu كاع واش راح يكون واش ما يكونش كاع، mais غدوه ان شاء الله اللي يجوا يقدروا يشاركوا فيها الكبار. درناها خاصة les parents، درناها bon شفتي كي تدخلي وتخلي راجلك تكوني جايبه ولادك، انت راكي داخل تشري، راجلك راه برا معانا وولادك par exemple راهم يلعبوا يشاركوا، انت كي تدخلي تشري هو اللي يربح معانا، يربح معانا هديه. تما غدا ان شاء الله مرحبا بكم كاع، نقارعوكم باش تشاركوا معنا في هذه الفعالية. مرحبا بكم. صحة عم بك اختي عطيني الاسعار، راني جاية ان شاء الله ما كاش مشكل، دوك نعطيكم كاع الحاجة اللي نوريها لكم، راح نعطيكم البخي تاعها اليوم. صحة طباجي تاع الطاجين والسفه دخلوا والله مازال ما دخلوش مازال. صحة ما راح نبداو بسم الله. وانتم كيما العادة كثروا les j'aime، كثروا les commentaires، كثروا لنا ال partage باش نزيدوا نكملوا هنا واش راه متوفر معنا. صح باش نزيدوا نكملوا هنايا. غدوه نجي عندكم، مرحبا بك، نقارعوا لك ان شاء الله. مرحبا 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 شيماء. اذا هنا شوفوا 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 معايا هنايا صوالح حطين، صوالح حطين، صوالح حطين. كيما راكم تشوفوا عندنا هنا الطين الاصلي، كاين هادو هنا تاع الطليان، كاين شابين. شوفوا هكا كاين يجي هكا ب les couleurs، كاين هادو شوفوا لي يجوا هكا باليد، هادو كاع طيبي فيه، تحطيه فوق النار، دخليه في ال four، دخليه كيما بغيتو. هوادي هنا كاع راه متوفر كيما راكم تشوفوا. تبغوا الكبار، الصغار، تبغوا القلة، تبغوا القدره، تبغوا الطاجين، تبغوا كيما بغيتو، كاع حنايا راهم متوفرين كيما راكم تشوفوا. صح، هذا هنا بالنسبة للطين كاين هكا، وكاين منها ثاني هذا تاع القصبة وتاع البركة وتاع الجرجوره ثاني هنا راه متوفر. ها هادي هنا عندكم الطاجين، عندكم القدره، عندكم ها هادي هنا كاع راهم متوفرين معنا كيما راكم تشوفوا. نزيدو نكملو هنايا، راح نوريكم هنا. شوفوا هنايا هادو هنايا، هادو راهم برومو. شوفوا هاد القدرات الكسكاس كانوا يديروا 216 ونص، دوكا راهم يديروا 200 194 ونص، راهم يديروا 194 ونص هنا كيما راكم تشوفوا. نزيد نكمل لكم، نزيدو نكملو هنايا. عندكم هاد ال porte-gâteau هنايا، هادو ثاني هادي راها 400، راها رجعت دير 300 وشي حاجه، دوك نعطيكم ال prix تاعها. وهادي ثاني اللي كانت دير 510 ثاني راها رجعت دير 400 وشي حاجه. هادو ثاني كاع رانا نقصنا فيهم، هادو كاع حنا رانا نقصنا لكم فيهم، رانا كاع نقصنا فيهم، كاع راهم برومو. هاد الكيسان ثاني هنايا 3 pièces 39900. عندكم هاد les ramequins هنايا، هادو ثاني كاع حنايا راهم برومو، هادو كاع حنايا راهم برومو. هادو تاع ال four، هادو هنايا، هادو كاع حنايا راه دايرين فيهم تخفيضات. هادو كاع حنايا تجو غدوه ولا تجو اليوم ولا كاع راه فيهم تخفيضات تاع العطله. صح، ان شاء الله عليك حبيبتي، الله يسلمك لولو. les services تاع القهوة شحال؟ دوك نروح لكم les services، ما كاش مشكل، دوك نروح لكم هنا les services. شوف غادي نبدا لكم منا ونروح في les services à café. صح، وانتم كيما العادة كثرونا les j'aime، les commentaires، ال partage، وحنا نزيد نوريكم. صح، ما شاء الله، الله يسلمك. ال partage و j'aime، تعليقات يا جماعة الخير. هذه هي لولو تعجبيني في هذه. حابة اختي ورينا الترميات اللي عندكم، دوك نوري لك، راهم لتحت ترمويت، دوك نهود لتحت ونوري لك. صاي، ما شاء الله، الله يسلمك، الله يسلمك. نزيدو نكملو. شوفوا هنايا في les services à café عندنا بزاف les modèles. كاين هكا هادو هنايا تاع السيراميك، كاين هكا كيما هذا فيه هكا بال argent، فيه في ال doré. صح، كاين هكا هذا هنا 890. كاين هذا، شوفوا هاكا هاوادي هنا في ال noir. شوفوا هذا ال noir كاين فيه في ال grenat. هذا هنا دار 508,000، 508,000. هذا هنا دار 388,000، شوفوا 388. هذا 546,000، 546 mille. ها هادي هنايا 546 mille، هذا 388. ها هادي هنا هذا 799,000. صح، 799. بقيتاش بالهم بلو حتى 9 تاع الليل، غدوه الجمعة بلو حتى 9 ونص تاع الليل. صح، مرحبا بك. زيد نكمل لكم. شوفوا تاني هادو الكيسان هنايا، هادو 75 ونص، 75500. هما ستة. نزيدو تاني نكملو هنايا في les services à table، les services à café وكاع. شوفوا كاين تاني منا هادو، كاين هكا. شوفوا les services à table عندكم هذا ال carré والمدور. شوفوا همادي هنايا les services à café تاني، دقيقة دوك نوري لكم، اسمحوا لي. شوفوا هنا les services à café، ها شوفوا عندنا بزاف les modèles. ها كاين هكا هذا يجي فيه الكبار والصغار، 24 pièces، الكبار مع الصغار. كاين هكا هذا 960، كاين تاع هذا هنا تحت 845 الف، ثاني الكبار مع الصغار. شوفوا كاين هكا les couleurs، شوفوا راه كاين في ال noir هكا، في ال marron، في ال vert، في ال rose، كاع هنايا les motifs. شوفوا راهم في ال jaune. هوادي هنا شوفوا هذا ال noir كي شباب. شوفوا كاين هكا، شوفوا هاد la couleur ثاني كي شابه، فيها الكبار وفيها الصغار. هوادي هنا شوفوا من الداخل كي داير، 960، فيها الكبار وفيها الصغار. كاين هكا هذا ثاني، هذا يعجبني بزاف، فيه الكبار والصغار. شوفوا كيفاش داير، شوفوا من الداخل. هوادي هنايا شوفوا كي شباب، شوفوا كي شباب. اللي يبغي جابر ماركت يكثر j'aime ال partage. هذه هي. ما شاء الله حبيبات، وحشناك، الله يسلمك. نسيمه، كي راكي؟ غاية لاباس؟ مرحبا بك. شوفوا ها كاين هكا فيهم هادو الكبار والصغار. كاين هذا ال noir، شوفوا ال noir كاين هكا في ال simple وكاين هكا. شوفوا شوفوا واش يجي مرسوم فيه، ها الكبار وها الصغار. راكم تشوفوا كاين تاني فيه في ال vert، في ال rose، في ال blanc، كاع حنايا راهم متوفرين. Les thermos هنايا اللي خصهم الترمويات شابين هميين، شغل يجو نيشان مع les services هادو اللي راهم هنايا، اللي خصهم des thermos شابين وهميين، هم هادي هنايا وجايين mat هنايا، جايين mat داخل قرعه rose و la qualité تاعهم بزاف شابه. ها سمحي لي، فوتي فوتي، سمحي لي، صحيتي. ها وادي شوفوا ال rose كما قلت لكم، وكما قلت لكم الخطرة اللي فاتت، كل موديل تاع تيرمو راه كاين service à café على حسابه تما pardon، كل couleur تلقيت واحد على حسابه، شغل تحس بك شو زعما مخدوم ليه، يجي نيشان، يجي زعما نيشان الموديل هذاك هو تاعه. دوك تشوفوا نوريكم واحد الموديل مع التيرمو كيما هذا، قالوا تشوف، دوك تشوفوا نوري كيما هذا. انا نرفدو غادي نسي كل موديل نرفدو كيما هذا par exemple هذا. ها شوف، ها. ها la couleur على الحساب، راكم تشوفوا هادو هنا 799 الف زوج. ها هذا، ها la couleur على الحساب، هادو ترمويات 799 زوج. نقولوا par exemple ال noir، بغي شينا نقول par exemple شينا ترمو في ال noir. ال noir ها كاين، ها ال noir هنايا، ها ال noir هذا، شوفوا ها كاين هكا، كاين هذا ال noir، شوفوا ها كيما تبغي نتيا. زيد نقولوا مثلا شريتي service، وراه la couleur، وراه ال rose، نحوسوا على ال rose. ها شريتي مثلا في ال vert ولا في ال rose، ها ال vert مثلا كيما وريت لكم الخطرة اللي فاتت. شوفوا شريتي مثلا الله، شريتي الله هكا في ال vert، ها ال vert، شوف ها هماتي، شوف على حساب la couleur، ها فيهم زوج الكبار ولا الصغار، صح. شريتي في ال rose ولا في ال blanc، هذا ال blanc اللي راه عندنا. شريتي هذا مثلا هذا، ها شوفي ها على حساب هواتي، هذا blanc cassé هواتي على حساب couleur. هذا فوق مازال راه كاين تحت les modèles، صح. قالوا دوك نزيد هو تحت ونوريكم، مازال راه كاين تحت les modèles، صح. ها ال rose ثاني، ها اللي تبغي تشري ال rose service café rose، ها مادي ثاني ترمويات في ال rose على حسابه. وكما قلت لكم شابين جايين ملكيين شابين، حطاه 100 كما نقولوا زوج 855 الف كيما راكم تشوفوا، صح. ال gris راه فيه خاطر، ال gris شاه service، ال gris شوفي راه لتحت les thermos gris، دوك نوري لك. و sinon اذا خصك service ها وادي راه كاين في ال gris، ها شوفي هاواتي ثاني فيه كبار فيه الصغار، وكاين des thermos تحت راهم من تحت على حسابه، دوك نوريهم لك، صح. كاين des thermos تحت على حسابه. الكيسان تاع لاتاي هنايا هادي شوفوا راهم متوفرين، هادو في ال argent وهادو هنايا في ال doré. هاد doré هنايا شوفوا، هاد doré ها شوفوا 363 شابين شابين بالبزاف. كاين هكا، كاين هذا ال motif، شوفوا ال motif هذا، شوفوا هكا، شوفوا ها راهي لولو قالت لك نشريه لاختي، ما كاش مشكل. ها لولو راهي كريمه. سلام حبيبتي، عليكم السلام، مرحبا بك مرحبا بك. جديد تاع les épices تاع رمضان، كاين les épices تاع رمضان كاين. سلام كي راكي؟ الحمد لله، انت كي راكي؟ blanche blanche كي راكي؟ دوك زيد الله يخليك service زليش راه يجي complet، دوك نوري لك service زليش، صح صبري عليا برك شويه. شوفوا هنايا هذا الموديل ثاني من نزيدكم لكم على السيرفيسات تاع القهوه. كاين هذا دوك نوريكم واحد الموديل تاع تيرمو جاي على حساب هذا، يجي بزاف parce que شوفوا هنا ال doré تاعه كي داير. هيا شوفوا هنايا، ها شوفوا هذا مع هذا مثلا هاك، شوفوا كاين هكا ولا مع هادو هنايا، parce que هنا شوفوا ال doré تاع كي داير، هذا يجي مع هذا الترمويات يجي نيشان، يجيكم بزاف شباب، يجيكم بزاف شباب. هادو ثاني دوك نوريهم لكم ونعطيكم les prix تاعهم شحال داروا، صح غتشوفوا. bon شوفوا عندكم الكبار مع الصغار 705,000، صح 705,000، 705,000 الكبار مع الصغار. كاين في ال rose ثاني 705,000، ها هم هادي. كاين هاكا ثاني 705,000، هادو كاع منا 705. شوفوا ها الكبار مع الصغار، ها كاين هاكا هاكا هاكا، شوفوا ها مادي هنا، ها شوفوا هنا les modèles كي شابين كاع فيهم 24 pièces من الكبار حتى للصغار. ها رانا حاطين معاهم des thermos، ها شوفوا هنا مع الترمويات كي راهم جايين شابين. شوفوا في ال noir هذا، شوفوا ال noir هذا كي راه جاي شباب، شوفوا ال rose، شوفوا ال rose مع الترمويات rose كي راه جاي شباب، راهم جايين حطاه هميه حطاه هميه. يعني يضروني هنا انا بغيت اختي بصح حرام عليك. انا علاه حبيبتي اللي نوري لك جديدي ليق، شوفي ها مازال كاين، ها علاه راه كاين بزاف صوالح. ها شوفوا ان شاء الله نحل تحلوا ونحلوا، مرحبا بك، حلو صباح حلو حشيه، مرحبا بك. شابين كلا شفتي كاع. ها هادي هنايا شوفي، ها هادي هنايا حنبوك service تاع لاتاي، دوك وريت لكم هذاك، دوك نزيد نوري لكم ما كاينش مشكل. ها شوفي كاين هكا كاين هكا، شوفوا هذا ثاني شباب، شوفوا كيفاش داير هكا. كاين هذا ال rose، ها هو هادي هنايا شوفي، ها كاين هكا كاين هكا كاين هكا. كاين ثاني هادو les soupières اللي دخلوا معانا جدد، شوفوا كي شابين ب les couleurs، هادو ثاني يهبلوا. هادو bon اللي سقساونا قالوا لنا est-ce que هادو يدخلوا في ال four، يدخلوا في ال four تقدي bon تنحي البلع bien sûr، ما ديريش البلع، هذا تدخليه في ال four normal. قال par exemple ديري فيه كغاتان حاجة ولا يدخل في ال four. bon في النار ما فيش ما كانش حاجة قالت بلي تحط فوق النار، النار مانيش sûre باش نقول لكم، بصح ال four يدخل في ال four يدخل sûr يدخل ça y est. تما تقدري دير فيه غراتان ولا حاجة ولا ها شوفوا يجي هكا بالبلاح تاعه. même لي سقسانا est-ce que يدخلوا في ال micro-ondes، يدخلوا في ال micro-ondes بصح هذا تنحيه parce que ال doré هنايا ça y est، هذا تنحيه، ديريش حاجة doré ولا حاجة argent في ال micro-ondes ça y est. bon هادو هنا شوفوا، هادو هنا داروا 141، شوفوا شابين هما هادي هنا 141. كاين هكا هادو شوفوا les couleurs، ال orange ال vert ال marron، هادو 231. كاين هكا هادو كبار، شوفوا هنا كيفاه يجوا كبار هكا، شوف. هاك هادو 246 الف وهادو 256 الف. ها هم هادي هنايا، كاين هاكا، كاين هادي ال soupière تاني هنايا بيها ب les bols، بال support تاعها وكاع. هادي رمضان تجي بزاف شابه، 653، هذيك 628. كاين تاني منا، اصبري تشوفوا عليا شويه. كاين تاني منا، ها شوفوا هذه ثاني هكا اللي تجي مقسومة على اربعة تاع المكسرات صوالح وكاع. surtout هذه الناير راه جاي تجي بزاف شابه للناير، الناير تجي بزاف شابه. شوفوا جاية ملكية ثاني، دايرة 333، ثاني سيراميك. هادو كاع هنا سيراميك. شوفوا هادو هنا منا 192 الف. ها هم هذه هنايا، صح. presse café 12 tasses ما كاش، كاين 9 tasses، 12 tasses ماهيش كاينه، صح. نزيد نكمل لكم. كاين هكا ثاني هذا 653 بال soupière، ب les bols، بال support كيما راكم تشوفوا، ب les couleurs شابين. هادو ثاني شوفوا هادو راهم برومو. هادو حقا شحال كانوا؟ شحال ولا شحال راهم برومو؟ 100. شحال كانت؟ 200 وشي حاجه، راها دركا 190. هاي هادي هنا، c'est bon c'est bon. دوك نقول لهم راهي دركا 190. كانت 225، دركا راها 190. فهادي رانا نقصنا فيهم. شوفوا فيهم les couleurs ثاني، شوفوا كي شابين، شوفوا كي شابين حنبكم، جايين بزاف يدخلوا في الخاطر. هذيك la couleur، شوفوا ال gris، ال bleu، ال vert، ال rose، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوفوا البلاعات تاعهم كيفاش دايرين هكا papillon بال doré كاع، روعه روعه روعه. هاي زيد نكمل لكم. وين المحل؟ في كناسه طريق الكازنوس، ولاية وهران. مرحبا عزيزه بنتي، راهي تسلم عليك، الله يسلمها عزيزه ونقولها مرحبا بك. روحي عندنا المحل جابر ماركت، روحي انتي وماماك، مرحبا بكم، مرحبا بك انتي وعزيزه وكاع العائله، مرحبا. شابين ها اختي هاد العزيزه، شتي كي شابين، يهبلوا والله لا يهبلوا. ها اختي طاجين تاع 196، شحال من سنتيمتر تاع 196؟ كي داير تاع 196؟ قريت تشوفي 192 قصدك، ماشي 196. هذا 192 الف، شحال من سنتيمتر؟ قاري نشوف est-ce que راهم كاتبين. سعيدة سعيده، كاين متر نشوف لها، قالت لي فيه شحال فيه من سنتيمتر. دوك نقولها باش نشوف لك، دقيقة تشوف، دوك نقيسوه باش نقول لك شحال فيه. يا اختي تحية جابر ماركت، الله يسلمك ام طه، صحيتي، الله ينورك، ربي يحفظك، امين يا رب العالمين. ام محمد صحيتي، ربي يحفظك. شابي كيما تي الشاب، الله يسلمك. قلشتونا في les commentaires. حبوك لا ton miroir، دوك نروح لك في ال côté تاعهم ونوري لك، ما كاش مشكل. سلام اختي الكريمه، امسية طيبة عليك، راكي منورتنا، الله يسلمك سوسو، ربي يحفظك، شكرا. ورينا les joints تاع les cocottes راهم مليان، دوك نروح نوري لك، ما كاش مشكل. انا داري غير جابر ماركت، نهبل كي نشوف حاجة جديده. الله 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 ريتا، الله الله الله، مرحبا بك حبيبتي، تشرفينا. الله يخليك. جيبوا لنا القصعه تاع الخشب تاع ماليزيا ان شاء الله، اذا جبناهم ولا باذن الله رانا نلونصلكم في la page، صح. ان شاء الله اذا جبناهم ولا ان شاء الله رانا نلونصلكم في la page، صح. bon بلا ما جابت لي المتر باش نقيسوها، نزيد نوري لكم هنايا. شوفوا هنا les assiettes هادو doré شابين وكاع حمادي راهم كاينين هكا. هادو يتحطوا فوق النار. شوفوا هادو 182، هذيك 143 الف. صوالح الناير رانا بدينا نحطوا فيهم اللي كاين، parce que علاش؟ كاين اللي بزاف يجينا في les vacances وكاع قلنا ماذا بينا كاين اللي يروحوا parce que يسكنوا بعيد، يبغوا يشروا ويروحوا ما يكونوش، parce que الناير généralement يكونوا صعب بداو يقروا، يقول لنا ماذا بينا تحطوا نار. تسمى راكم تشوفوا هنا بلي صوالح الناير رانا بدينا نحطوهم لكم. ها شوفوا هذه جابت لي هنايا، شوفي اللي قالت لي شحال فيها شحال à peu près 23 سنتيمتر فيها، واحد 23 سنتيمتر هكا، صاي فيها 23 سنتيمتر صاي. ما شاء الله تبارك الرحمن. فضلك وين المحل بالضبط؟ رانا في كاناس تاع الوهران، en face كازنوس. مرحبا بك، صح. Merci merci اختي، تعجبني la voix تاعك وضحكتك، الله يسلمك ريتا، صحيتي، ربي يحفظك. bon قلت لكم هنايا صوالح النير كيما راكم تشوفوا رانا بدينا حطيناهم لكم من دروك، باش علاش؟ اللي يسكنوا بعيد، اللي كاين اللي هذاك الوقت ما تكونش قاعدة ولا حاجة باش تشرو à l'aise. هذه هي، رانا بدينا حطينا جزء من السلعة تاع البرومو، حطينا القفات هنا كيما راكم تشوفوا، حطينا هادو الخيشه، هادو تاع الخيشه، ايوا هادو هنايا داروا 19900، 19900. هادو القفات هنا 38000، هادو هنايا كيما هكا هادو 54000. هادو des serviettes تاع الناير، اللي تبغي دير كاع هكا تاع الناير، les serviettes تاع الناير راهم يديروا 19000 ونص، 6 6 pièces. عندك الطاجين هنايا تاع الناير 42، شوفوا الطاجين هكا تاع الناير. عندك الغربال هكا اللي نديرو فيه المخلط، ها شوفوا هوادي دار 55 55، والصغير دار 39900. كاين الصغير وكاين الكبير، ها الصغير والكبير، صح. هما كاين هذوك القفات ثاني 59000. هما هادي هنايا شوفوا رانا كاع بدينا هنا نحط لكم فيهم باش اللي تبغي تشري من دروك، اللي تبغي تشري من دروك هما هادي هنايا راهم متوفرين، صح، surtout اللي يسكنوا بعاد كيما قلت لكم، صح. نزيد نكمل لكم service اتاي اللي فيهم ال noir، اتاي اللي فيهم ال noir. لا ما عرفت كي لابس، دوك نشوف لك. صح، دوك نشوف لك. les porte-serviettes هادو في ال doré، شوفوا، 26000 هم هادي. Les anneaux هم هادي تاع les serviettes. شوفوا، عندنا هادو زوج 19900، شابين بزاف. كاين هكا هادو تاع ستة، كاين هكا في ال argent، كاين في ال doré. شوفوا، راه فيهم شحال من motif، راه فيهم شحال من motif. كانوا يديروا 100 وشي حاجه، دركا راهم يديروا 84 ونص، كاين تاع 85، ça dépend. كاين هادو تاع 12 pièces، يجي فيهم 12، يجي فيهم 6 كبار و6 صغار. هادو تاع la feuille يجي فيهم 12 pièces، 6 كبار و6 صغار، تاع serviette table، serviette café تاع القهوه، وكاعكم عارفين. هادو داروا 169 الف، صح. 12 فيها كبير، فيها 6 كبار وفيهم 6 صغار، صح. وكاين هكا هادو اللي منا 85 الف، كاين فيهم les motifs كيما راكم تشوفوا. هما هنايا كاين هكا في ال argent، في ال doré. هاد خاطر جبنا ال argent، جبنا ال doré، باش تقولنا جبتوا لنا غير ال doré وما جبتولناش ال argent، كاع رانا جبنا هاك وجبنا هاك، صاي. هما هنا شوفوا، القدرات، الكسكاس وكاع هنايا، كاين المشتي، كاين هكا هادو هنا تاع الالومنيوم، ال friteuse، المقالي، هنايا كاع راهم متوفرين كيما راكم تشوفوا. نزيد نكمل لكم كلشي شباب. اختي العزيزه، الله يسلمك، الله يخليك، ما تنسينيش في service تاع الزليج. واه فكرتيني جا، والله نسيتك، انا ننسى، انا جاي انسانه تنسى. الله الله، نسخ لي ال manteau. دوك نشوف لك. شوفي، service تاع الزليج ما نقدرش نقول لك شحال يسخن، parce que علاه؟ دوك نفهمك، دقيقه. تشوفي، دوك نفهمك، parce que كاين اللي بزاف يرسلوا لي، justement بزاف اللي تسلي في la page، تقول لي شحال يستقام ال service. دوك نفهمك. كيما par exemple في هاد ال assiette المدوره، شوفي، في المدوره كاين اللي تجي هاد ال style وكاين اللي تجي هاد ال style. هذه assiette creuse، هذه assiette creuse، بصح هذه موديل وهذه موديل. وهذه راه فيها ثلاثة تاع les dimensions، فيها هكا وفيها هكا وفيها هكا. كي تشوفي، فيها هكا وهكا وهكا. وهذه ثاني كيف كيف، فيها هذه وفيها هذه، ها فيها ثاني normalement troisième dimension الكبيره، ها راها ملهيها. تسمى دروك انت اش تبغي؟ à savoir تبغي تدي هذا ال motif عفوا، ولا تبغي تدي هذا ال motif؟ وهادو déjà كل واحد وال prix تاعه. دروك انت par exemple تحقي غير هادو، ما تحقيش الصغار، ولا العكس، تحقي الكبار، تحقي الصغار، ما تحقيش المتوسطه. دروك هادو راهم par pièce. دروك انا ما نقدرش نقول لك نحسب لك service، à savoir انت تدي فيه، تدي وش تخلي. كيما les bols، تبغي par exemple تدي هادو الكبار، تبغي تدي هكا. وكيما ال assiettes carrées، كاين هكا ال carré، فيها الكبيرة ثاني والمتوسطة والصغيره. ال rectangulaire ثاني فيها الكبيرة والصغيره. قال par exemple تبغي تدي زوج من هادي وحده من هادي، ولا العكس، تبغي زوج من هادي وحده من هادي. تما انا ما نقدرش نعطي لك ال prix تاع ال service، راكي فاهمه؟ parce que بالك انا هذاك اللي نديره service انت ما يساعدكش، تبغي حاجة واحدة اخرى. وفي ال rouge، les bols كاين هكا وكاين هكا. شوفوا، كاين هكا وكاين هكا. تسمى انا باش نعطيك ال service ما نقدرش، انا نعطيك اللي عليا، نعطيك ال prix تاع كل حاجه، وانتيا شوفي انت واش تسحقي باش تكري ال service تاعك، فهمتيني؟ صح. كيما هنا هادو les bols، هادو داروا 21000، هذه الكبيرة دارت 59000، هذه 52 ونص، ال carré الكبيرة 47 ونص، متوسطه 39000، والصغيرة 33. هذه المدوره هذه 20، هذه 24000، والكبيره 26 و900، صح. هذه دوك في ال creuse، في ال motif الزاوج، هذه 25 ونص، هذه 22 ونص، والكبيرة راني نشوف فيها 26 ونص، صح. في هذه شوفوا، الزلافه الصغيرة هذه 23 ونص، كاين هكا 22000، وفي هنايا هذه 59 الف ونص، 59900، والاخرى 68 الف ونص، صاي. تما نعطيتك ال prix تاع كل حاجه، ودوك شوفي نتيا واش تسحقي، واش تخلي، واش تدي، واش ما تديش، صاي. ها هذا هنايا بالنسبة لتاع الزليج، صاي. نزيد نكمل لكم، نزيد نكمل لكم، نزيد نكملوا. انا حبيبتي معيني غير من عند جابر ماركت، وجابر ماركت في القمه، الله يزيدكم نعيمه فضله، امين. سوسو، شكرا حبيبتي وتشرفينا حبيبتي ومرحبا بك، الله يعاونك. هالهوله، الله يسلمك. الهام، سلام اختي، صحة صحه. الماعن رخصو وحبيبتي، كل خطره راهم يدخلوا ناقص، شغل اللي راهم يدخلوا راهم ناقصين على bien sûr، parce que عام فات كان كاين ازمة كيما على بالنا، كي كانت l'importation حابسه، الاخر حابس، وزعما الماعين ولاو يزيدوا بطريقة ما قديناش نتحكموا فيها. الحمد لله اللي بخيت هاد الخطرة كاع السلعة اللي تدخل وكاع راهي ناقصه، صاي. نزيد نكمل، نزيد نكمل. الله يبارك، والله انت اللي مزهيه الله بهضرتك زينه. الله يسلمك حبيبتي، شكرا، الله يخليك حبيبتي. les sacs تاع الخيشه القبيليه بشحال داروا؟ 19900، صاي، 19900. سلام، خصني service transparent اللي فيه ال doré، راه في الدرج، دوك نوري لك، دوك نوري لك. sinon les assiettes وحدهم transparents كاين 14000، هذه 14000، 8900، 14000، هادو 18000، les bols 10000، هادو les sous-tasses 7000، 7000، هادو 14000 ونص، هادو 15005، 8005، 16000. 11000، 18005، 18000 ونص. ها هم هادي كاين 32000، 45000. L'assiette ovale 56000. شوفوا هنا هادو هنا بالنسبة les assiettes، هادو فيها 70، 32000. هادو هنايا 45000، هادوك 99900. كاين تاع 66، كاين ça dépend كل وحده، كل واحد وال prix تاعه، صح. شوفوا هنا شا دخلوا هادو، على بالي بلي بزاف منكم كانوا يحوسوا عليهم. هادو كانوا بزاف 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 منكم يحوسوا عليهم. ها هم هادي هنا راهم متوفرين، ها هم هادي هنايا راهم متوفرين. هاكا شوفوا، تبغي ديريها السكريه. تعرفوا انا هادو تعرفوا فاش يعجبوني؟ شي كيكون عند par exemple وحده يكون عندها كمال ولا par exemple نفاس ولا عرس ولا حاجه، تشري ديري فيهم الحلوه، تزوقيهم كيما هكا، تشرو هذاك الخيط تاع الخيشه وديري هكا، تشري par exemple كاش motif هكا، تشري الورده ولا حاجة ولا تحزبيهم هنا تزوقيهم، غير ديروا داخل فيهم الحلوة par exemple، ولا كاين اللي فيهم حاجة حبه Ferrero Rocher ولا حاجه، ça dépend كل وحده وكيفاش، وديروهم هكا وتحطوهم ثم تعطيهم les invités. تعرفوا شي يجوا شابين، ال prix تاعهم بزاف شباب. هادو هنايا داروا normalement 12000. هما هادي هنايا راهم متوفرين هكا. دوك شوفوا، دوك نسي ندير لكم هذه l'idée اللي قلت لكم، دوك نخدمها لكم اليوم ان شاء الله، نوريكم هكا كيفاش تقدروا ديرهم، يجوا بزاف شابين. Donc au lieu par exemple تروحي تشري boîte تاع بلاستيك ولا تاع كاعات ولا حاجة ولا تشري هكا زداج وهمي وشباب وتحطيهم، surtout كيما قلت لكم هكا صحاب الكمال، نفاس وكاع، راكم عارفين اللي عندهم هاد المناسبات الشابين يقدروا يحطوهم، يجوا بزاف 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 شابين. هما هادي هنايا، صح. نزيدو نكملو، نزيدو نكملو، نزيدو نكملو. كاين هكا يعني منا هادو هنايا 29000 ونص، 29000. نزيد نكمل. شوفوا هنا نوريكم الاركوبال، واش دخلنا في الاركوبال. هنا شوفوا هنايا الاركوبال هذا هنا كاع راه زاد دخلنا اليوم، راح دخلنا service، دخلنا par pièce، دخلنا service ودخلنا par pièce. Par pièce واش عندنا بالحبه؟ عندنا هذه l'assiette plate 20000، ال creuse 16000 ونص. L'assiette dessert حطيتوها سعيده؟ هي دي، c'est bon، انا ما شفتهاش، c'est bon. هذه هنا 15000، شوفوا 15000، ولا الغرفيه 15000، ça y est. هادو هنا بالنسبة لي تباعوا بالقطعه. دركا اللي تبغي تشري service، service واش يجي فيه؟ يجي فيه 26 pièces، 26 قطعه. يجي فيه ال bol 6، يجي فيه l'assiette هاي l'assiette creuse 6، l'assiette plate، يجي فيه assiette ovale، ويجي فيه هاي دي saladier. راكم تشوفوا 6 6 من كل حاجه، و assiette ovale وحده و saladier وحده، ها 6 6 من كل حاجه، كلشي فيه 26 pièces. هذا دار 468 في l'affaire. هذا l'affaire service فيه 26 pièces، شباب اركوبال تاع كل يوم، يجي شباب هكا. ديري له set de table، زيدي له les sets de table، زيدي له par exemple les serviettes شابين، زيدي له هنايا هادو les anneaux، زيدي له هكا nappe شابه، كيسان شابين. شوفوا يولي بزاف شباب، parce que هادو الاركوبال يجوا تاع كل يوم en même temps، parce que جايين simples، يجوا تاع شغل يجوا لكلشي، يجوا لكلشي ومزيد مزيد ما ديموداوش، وزيد les prix تاعهم شابين. Service 26 pièces، 26 قطعه، دار 468، صح. هذه l'affaire تاع اليوم، هذه l'affaire تاع اليوم اللي جابها لكم جابر ماركت، هذه profitez فيها، عفوا. ها الكيسان تاني تاع لاتاي 57 الف ونص. هادو ال doré هنا اللي وريتهم لكم، les sous-tasses، شوفوا اللي وريتهم لكم المرة اللي فاتت، 12000، 12000 les sous-tasses. Les assiettes هنايا 32 الف ونص، هادو 65000. هادو شوفوا هادو تاع les assiettes هاد اللي تجي هكا تاع الكاطو 45 الف ونص، كاين تاع 52، 58 ونص. ها هم هادي كاين هكا تاني، شوفوا هادو هنا 65 الف، هادي هنا 52 الف. ها مادي هنايا شوفوا راه كاين هكا، كاين هكا. واش تاني؟ واش تاني؟ واش تاني؟ البره تاع لاتي تاع النحاس، عندكم les carafes هنا بيهم كيسانهم شابين. ها هم مادي، شوفوا كاع هنايا راهم متوفرين معنا كيما راكم تشوفوا، كاع هنايا راهم متوفرين. ها هم هادي هنايا عندكم تاني هنايا les sets de table، هادو هنايا 45 الف ونص، هادو 84 الف ونص. ها هادي البره تاع النحاس تاني. نزيد نكمل لكم، نزيد نكمل لكم. كاين تاني هكا هذا le service هنا تاني فيه par exemple اللي تشري هذاك تاع اخكوبا تبغي تزيد له service café، هذا يجي معاه، فيه الكبار، فيه الصغار، فيه البريق، فيه السكريه، فيه كل شيء. ال verseuses هنا دار 445، تبغي تشري كل شيء كيف كيف، صح. نزيد نكمل لكم، نزيد نكمل لكم، نزيد نكمل لكم. انا شفت وحده قالت لي ورينا البقالات، c'est vrai اليوم ما فتلكمش في جهة البقالات، قالوا دوك نروح نشوف لكم تاع التوابل. انا رايحة نوريكم بقالات. سلام، كي راكي زينه؟ الحمد لله، انت كي راكي ياسر زيتوني؟ كي راكم؟ كي راكم؟ تقعد ال promotion حتى الاحد باش نلحق عليها، نسكن في بالعباس ما نقدرش نجي. ان شاء الله راهي قاعدة هذه البرومو تاع العطلة، ان شاء الله راهي قاعده، ان شاء الله تلحقي عليها باذن الله، صح. كاين تحت les bonbonnières، كاين plusieurs modèles، كاين واه كاين واحد 3 موديل ولا راهم تحت، ça y est كاين تحت كبار، واه كاين واه. اي شوفوا les paniers تاع les frites راهم دخلوا. ها شوفوا هادو 26 في ال argent، في ال doré. شوفوا هادو 19500، 19000 ونص. هادو 26000، وهادو صح 26000. واه صاي، واه صاي، اللي جاي نقول لكم هادو كاين في ال doré، في ال argent. المهم في ال argent 19000 ونص، وفي ال doré 26000. ça y est، ها في ال argent، في ال doré. ها مادي هنا راهم دخلوا. ça y est، البقالات تاع les frites، تاع les البقالات تاع les frites، ما ديروش عليه. البقالات تاع les épices، تاع التوابل، البقالات تاع التوابل، ها هم هادي هنايا. شوفوا راه عندكم هنا تشكيله كبيرة متنوعة ب les couleurs، ب les modèles، وكاع في البقالات عندكم من الكبير حتى للصغير. كاع هنايا راهم متوفرين كيما راكم تشوفوا. ها الصغير 26000، 26000، هذا 30 ونص، هذوك 38000. ها كاين هاكا، كاين هاكا، كاين هاكا. شوفوا ها هادو تاع les macarons، شوفوا هادو 21000، هادي 26000، ها راهم 26000. كاين هاكا تاني، هادو 14000 ونص، 14500. هادو هنايا 14500. كاين هاكا تاني، شوفوا تاع les macarons، كاين هادو، كاين هادو. شوفوا هنا كاع راهم متوفرين. ها هم هادي هنا، هادو les bols هنا تاني. شوفوا هاكا، كاين هاكا، شوفوا ها كاين هادو تاني. هادو على بالي تاني بزاف اللي حوسوا عليهم، 15500، 15000 ونص، تاع les épices. زيد واش تاني كاين؟ هاكا هادو 21000. كاين هادوك هي تاع الترك، كاين تاني منه هادو تاع الطليان، كاين هادو، كاين هادو، كاين هادي 154 الف. هادي porte-gâteau شي تاع كسم صح. كاين تاني هاكا، شوفوا هاد l'ensemble هنايا دار 474 الف ونص. كاين هاكا وكاين هاكا. شوفوا جاي en bois شباب هنايا هاد، هذا la qualité تاعه بزاف شابه. شوفوا دار 448 الف. ايه les planches، شوفوا دخلونا، هادي دارت 39 الف، وهادي دارت 52 الف، من الكبيرة للصغيره. والكبيرة كاع دارت 56 الف. راه كاين من الكبيرة حتى للصغيره. ها هم هادي هنايا. صح، نزيد نكمل لكم البقالة تاع التوابل وكاع ثاني راهم متوفرين. ها هم هادي، شوفوا بال support، انا نقول عفوا هكا بال support. هم هادي راهم كاينين، كاين plusieurs modèles ب les couleurs، في ال noir، في ال rose، في الغوش، في ال vert. ها هم هادي هنا كيما راكم تشوفوا. ما ديروش توصيل مستغانم لا حبيبتي، ما نديروش مستغانم، راه غير هنا. رواحي هنا، راه غير شحال بيناتنا؟ 40 من 40 دقيقة طريق. رواحي هنا وصاي ال magasin. وهلا مرحبا بك، الله يبارك، الله يسلمك. les plateaux dorés وريهم لنا الا بغيتي. صح، دوك نوري لكم، ما كاش مشكل. الله يبارك وشي شباب، راني جاية ما عندكم. مرحبا بك ام رميسه، ان شاء الله مرحبا. الله يبارك وشي شباب. جابر ماركت نتاع الهمه والشان والفناه اللي نزورو ونتفرج live تاعها. اللي كي تشوفي ال live اللي تزورينا. مرحبا حبيبتي، مرحبا. دوك نوريكم اللي قالت لي على les plateaux. الله يبارك الشهب، الله يسلمك، الله يسلمك، الله يسلمك. كوكوطا شحال اللي فوق ال service هو بيض. دوك نروح لكم الجهة تاع الكوكوطات ونقول لكم. ساعة لا حفظك. بوقالات اللي غلاقاتهم بومبو، لا هذوك ماهمش كاينين. شوفي كاين هكا شغل يجي كاع هكا، يجي بال support كاع، ماشي غير وحدهم. صح، هادو هنا 815، وكاين هكا هادو 450، كاين هادو هنا 352، هادو 754، هادو 209 الف. صح، هادي هنايا كاين هكا، هادي 500، هادي 440. صح، هادي هنا 338 ونص. هادي هنا اللي راهم متوفرين. صح، نزيدو نكملو. ما كاش كيما جبل ماركت، فرحكم كاع ما شاء الله. الله يسلمك، صحيتي. service transparent بال doré مازال ما رحتلاش، غير راه في الدرج. دوك هاد ال service وما من الكوكوطات راهم في الدرج. خاطش دوك نروح غير اللي قالت لي على، سمحي لي فوت، صحيت، سمحوا لي، سمحوا لي، اللي قالت لي على les plateaux dorés. شوفوا كاين هكا، هادو 3 pièces داروا 300، 3 300، من الكبير للصغير. كاين هنا ثاني هادو، هذا 286 الف، هذا plateau miroir 456 الف، هذا 429، هذا 81 ونص، هذا 149 الف ونص، هذا 81 ونص، هذا 315، 315، هذا 186 mille. هادو ال ovale 178 ونص، والكبير 215 ونص. صح، كاين ثاني هذا في ال rectangulaire 394 الف، كاين هذا هنا 485. هادو هنا les modèles راهم في les plateaux. هذا ال coffret تاني، شوفوا ال coffret، شوفوا كي شباب، 300، 213، 213 mille. هاوادي كاين هكا الصغير وكاين الكبير تاعه تاني. شوفوا الكبير كي شباب، 328 mille، 328 الف. Les serviettes، les nappes وكاع تاني راهم كاينين. راكم تشوفوا كاينين هكا في ال simple، كاين في les couleurs، في ال vert، في الروج، في ال bleu، في ها مادي هنا كاع راه كاين تاع كل يوم كاين. ها كاع هنايا راهم متوفرين كيما راكم تشوفوا. صح، ممكن commander يجدوهم لي من عندكم وتخليهم هنا يجدوهم، ما كاش مشكل. هي التوصيل حنا ما نديروش، بصح ديري هنايا ويجي واحد يريكوبيريهم ما كاش مشكل، ويوجدوهم لكم ويجي واحد يديهم، ما كاش مشكل. واه les joints اللي قالت لك قبيلة، les joints تاع les cocottes نسيتها. دقيقة تشوفوا، سامحوني نفوت، معليش تخليني نفوت معليش. الله يسلمك، صحيتي، ربي يحفظك، صحيتي. تشوفوا اللي قالت لي على الجوان تاع les cocottes. ها ماشي، شوفوا هادو اللي راهم عندنا، كاين اللي بزاف يقولوا لي على واش يجوا، على واش ما يجوا. انا parce que هما جايين standard، جيبي البلاح تاع الكوكوطه تاعك وسيهم. صح، هادو ما نقدرش نقول لك est-ce que يجوا على la marque فلانيه ولا يجوا على la marque فلانيه. جيبي البلاح تاع الكوكوطه تاعك وقيسي عليه. صح، هما هادي هنايا، هادو بالنسبة les joints تاع les cocottes. صح، كاين les filtres ثاني هنا، هادو تاع ميتالتكس 28,500 ونص راه كاين. اي هادو شوفوا، هادو les joints silicone تاع القدرة والكسكاس باش ما تبقاش تخرج لك النفس. شوفوا هما دي دخلناهم au lieu ديري، parce que شتو بكري كنا نحكموا هذيك، تلقاو كل وحده عندها هذيك التانك شغل تقعد تدور عليه باش بان الاخر. دركا ها هي دي هنايا عندك هادو les joints. Bon، généralement القدرات والكسكاس دروك ماشي بزاف ما يخرجوش نفس، اللي عندها par exemple شوية تاع بكري وكاع تخرج الاخر بزاف. هما ديرهم دايرين هادو هنايا و même temps باش طيب لك صوالحك بالخف وكاع. هادو داروا 15000، 15000، 15000. هاد éplucheur doré، شوفي كي شباب تاني، 36500. Les pailles، هادو les pailles dorées 19906، شابين هادو، 19906. شوفوا هما دي، bon كاين بزاف هنايا كيما راكم تشوفوا صوالح، les spatules وكاع راهم، les pailles وكاع منا كاع حنا راهم متوفرين. صح، نزيد نكمل لكم، سمحوا لي فوت، صحيتي. ورينا les plats dorés 3 pièces مدورين. لا كاين، لا ما كاش، كملونا بس كي يعاودوا يدخلوا ان شاء الله نوري لكم ان شاء الله. صاي سلام، الله يخليك. soupières تاع الالوان يقدر الواحد يطيب فيهم عادي كيما طاجي فوق الغاز؟ Justement، شوفوا قلت لكم في ال four sûr، راني متاكدة 100% بلي يتحطوا في ال four، بصح فوق النار بانت لي من فوق النار تقدري تستعملي عازل حراري، تستعملي هذيك la plaque اللي يديروها، بصح فوق النار بالذات ما بغيتش نقول لكم حاجة parce que مازال ما سيناهاش. على كل حال كي نسيها نقول لكم، parce que ما في الاخر ما راناش في، قالوا لنا في ال four يدخلوا 100%، تدخل في ال four، بصح تتحط directement فوق النار ما نقدرش نقول لكم حاجه، مازال ما تاكدش منها، نتاكد منها ونقول لكم. بصح في ال four يدخلوا في ال four sûr. ça y est، service تاع لاتاي، ها هما هادي les services تاع لاتاي، تاع القهوه، ها تاع القهوة وريتهم لهم قبيله، كاين اللي بالك ما دخلوش في ال live، غادي نعاود لكم غير هكا دوره خفيفه. شوفوا في تاع القهوة راه كاين بزاف les modèles، وريتهم لهم كاع قبيله. شوفوا غير باش ملي كانوا يتفرجوا معنا بالبديه ما يقولكش يتعاود لنا بعدا، غير عاودوا دخلوا تفرجوا ال live تاعي تلقوني كاع حاضره على السيرفيسات تاع القهوة ولا تاع لاتاي كيف كيف. صح، ها هادي هنا، سمحي لي، كاين هكا وها مادي ثاني هنا، ها هنا شوف هكا الكيسان تاني هنايا، كيسان تاع لاتاي. شوفوا هادو 34 في 6، 34000 6. هادو كاين هكا، هادو 44 تاع قهوة كحلة 6 تاني. سمحيلي، اللي قالت لي على الكوكوطات، شوفوا راه عندنا تاع سيلامبوس، عندنا تاع ارزي، تاع البرتغال، كاين الومنيوم، كاين inox، كاين كليبسو، كاين ça dépend نتوما واش تبغوا. هما دي هنايا، شوفوا راهم متوفرين هنايا، هما دي هنا. لا خليك جربيهم وردينا الخبر على ال soupières تاع ان شاء الله، ما كاش مشكل، نجربهم وندير لكم، نصورها لكم en direct نحطها فوق. الله او يا حي، bon راكم معنا en direct. تقطع عنا الضوء، غادي نهودو لتحت، نحتذروا لكم على هذا الانقطاع المفاجئ تاع الضوء. ماشي يبانوا على بالي صراحة، ماشي يبان لكم درك، ما يبان والو. سين هودو تحت كاين شوية الضوء، نحتذروا لكم الضوء تقطع عنا والله. صوت نهودو تحت تنحط على النار. انا ماما عندها قدره في نفس المادة نطيبوا بها normal، شي الا نقصوا للنار كون تزيدوا فيها تلصق من تحت. هاي دي ايوا مزياج، الحمد لله الحمد لله اللي جا زيه اللي عاود رجع لنا الضوء. مزية مزية مزية. هاي اللي قلت لكم يطيبوا فيها. شوفوا، انا ما نقدرش نقول لكم حاجه، مازال مانيش كيما ال four قلت لكم خرجت المعلومه، نيشان عند ال fournisseur، بصح تاع النار est-ce que تحطوا directement فوق النار؟ نجربها ونقول لكم. كي نجربها نحطها لكم، نصورها ونحطها لكم، صح؟ ما نقدرش نقول لكم حاجة ما كنتش متاكدة منها. صحيح، راهم يبانوا المشكل تاع الدور، واه راه كاع في بير الجير. واه شفتي، راه ما فهمتش هذا المشكل علاش راه صاري هكا. نيش راه كاع في كاع ال problème قاعد كاع في بير الجير. ربي ينورها عليكم، امين يا رب العالمين، امين امين امين. service transparent doré، تعرفي كي جيت service كنت في الدرج، اني جاي نوريه لك تقطع الضوء، قاعدين نعاود نطلع. كنت جاي نوريه لك تقطع لي الضوء parce que راه في الدرج، قاعد دوك نعاود نطلع. les plantes artificielles هادو هنا داروا، هادو اللي منا 190 الف وهادو 900 وشي حاجه، صح؟ هاو ال service transparent، ها هاواتي فيه 24 pièces. كاين هذا ال motif وهذا ال motif وهذا ال motif، كاين 3 motifs. هادو داروا 24 pièces مليون، صح؟ وراهي عندنا من 2017. بس اشتو قلت لكم بلي راه عندنا من 2017 ونطيبوا عليها وما صرا لها والو. هيا مليحه، تسمى دوك انا نزيد نجرب لها ون confirmer لكم. شكرا، صحيتي لا غوزه. ها قلت لكم طيبت فيها وعندهم من 2017 قلت لكم ما صرا لها والو. قلت لكم برك شونا نقصوا لها باش ما تلصق لكمش، ولا من الاحسن استعملوا هذاك العازل الحراري ثاني، هذاك العازل الحراري هكا باش تكوني مهنيه، باش في التحت ما تحكحالكش كاع. صاي نزيد نهودو كيسان تاع ام وليد كاين، قريت شوفي لما راهم كاينين. ام وليد، ام وليد، ام وليد، ابراهيم، كيسان تاع ام وليد وراهم؟ كملوا، كملوا كملوا، كانوا هنا. خاطرش كي عاودوا يدخلوا نقول لكم. ça y est، ال prix ال service transparent دار مليون. العازل الحراري ماش متوفر عندنا، لا تقدري تشريه من جهة واحدة اخرى تشريه ولا وديري من تحت. ça y est، هي من الاحسن ديري، ماشي بالسيف mais من الاحسن ديري، soit هو ولا حاجة ثانية تكون تاع الفخار. طين ثاني يقول لك من الاحسن تستعملي العازل الحراري تحت الفخار، parce que هاد الصوالح ما يبغوش كي تكون حاجة كيما هادو سيراميك ولا حاجة تاع الطين ولا هاد الصوالح ما يبغوش النار زايدة بزاف. donc في حال استعملتي العازل الحراري ولا ما استعملتيش العازل الحراري، هاد الصوالح كي طيبي فيهم نقصي للنار، ما تزيدي لهاش. هاد الصوالح ما يبغوش النار زايده، صح؟ soit céramique ولا طين ولا حاجه. شحال يديروا الطواجين الصغار تاع ال inox؟ كي دايرين هادو اللي راهم منا تاع ديلوكس، هادو deluxe deluxe، هادو على هادو 278 الف وهذا 348 وواحد 348. قدروا الكسكاس هادي شحال؟ هادي شحال؟ 6 لتر هادي 480. هادي 6 لتر ياك؟ ايه، 480. 480، وال 8 لتر شحال؟ 580. 580، وال 10 لتر؟ 627. 627. صاي، فيها ال 6 لتر وال 8 لتر وال 10 لتر. وكاين ثاني الالومنيوم. الالومنيوم هذه هنايا 6 لتر، 6 لترات، 339 ونص. وال 8 لتر الالومنيوم شحال دارت ابراهيم؟ 350 وقيله، لا، 365 8 لتر. هادي هنا. ايه، شوفوا هنا ابراهيم شري وجد لكم هادو، راه وجد لكم ثاني هنايا صوالح الناير. انا وجدت لكم هنا الناير، مبخارات، صوالح les bougies هنايا، ديكور، وكاع كاين الفوق راه كاين تحت صوالح الناير. ها مدينة كاع راهم يوجدوا لكم فيهم هنايا. ها انا نوجدوا للناير مع جابر ماركت. الضو راحت والانترنت حبست. شفتي، والله ما لقينا ما نقولوا. شكرا جزيلا على الجواب، نحبك. الله يسلمك، العفو، لا ما كاش كاع مشكل. الارز تاعها يجي يهبل، والحب على الحبة والمحمر. شنقول لكم، غادي نجي ندي وحده خاطرش كنت هابله على وحده كيفها. يا شفتوا هذوك تاع السيراميك، شا قلت لكم؟ كنت لكم فيهم تاع les couleurs، قلت لكم كي طيبوا فيها الروز قلت لكم يجي يهبل. ما كنتش على بالي راكي فتينا روزا. Merci beaucoup، دوك نشارك المعلومه. شفتوا شا قلت لكم؟ قلت لكم هذوك تاع السيراميك كنت نوريكم فيهم قبيلة تاع les couleurs، قلت لكم كي نطيبوا فيها الروز قلت لكم يجي يهبل، قلت لكم même محمر وهاد الصوالح قلت لكم يجي محمر وشباب يجي علامه. انا شهيتيني، غادي نديهم طيب ثاني، شهيتيني وكاش كيفاش. صحيت، ربي يحفظك. ورينا المنظمات، صح؟ دوك نروح لكم في جهة المنظمات. نروحوا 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 ملهيها. قارعوا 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 منظمات. المنظمات شوفي كاين هادو تاع الثلاجة هكا. كاين تاع 26000، كاين تاع 31 من الكبار حتى للصغار، كاين تاع 19000 هادو الكبار، كاين هادو 19000 الصغار، هادوك 26000، كاين هادو 26، هادوك 26000، هادي هنايا 23005، هادو هنا 16000 تاع المغارف، هادو ثاني 11000، 11000، هادو les boîtes 7000 ونص، هادو 11000، هادو 19500، كاين هادو 24 ونص، 8000 ونص، 15000، 20500، هادو 28000، 21000. شوفوا كاين هكا 12000. شوفوا هادو دير فيهم من ال cosmétique ولا صوالح ماكياج، ماشي ماكياج، شامبوان، هاد صوالح shampoing، gel douche وكاع. هادو les corbeilles تاني، شوفوا 11000، هادو 11000، 11000. تقدري تحطي وحده فوق وحده، تقلبيها كيما هكا وديري. شوفوا، دقيقة دقيقة دقيقه، ايوا هكا تجي وحده فوق وحده. ça y est، هادو 11000، 11000. هادو هنايا 11000. واش تاني نروحو تاني من هيها. ايه، هذا ال service تاع اللبن تاع 9 pièces راه متوفر، اللي يجي فيه اللبن وفيه زلافه وفيه تاع التمر، 365. وهذا اللي يجي 8 pièces ما فيهش زلافه، 314. صح. المقالي هنا 250 الف ثلاثة، عندكم 96 الف هادو هنا، عندكم هادو هنايا 89 ونص، عندكم هادو هنايا كاع راهم برومو 50,000. هادو كاع هنايا راهم فيهم تخفيضات 50,000. هادو كاع منا هادو 50,000، هادو كاع هنا 50,000. عندكم هادو هنايا تاني راهم برومو 23 ونص. هادو تاني 19,000 برومو تاني كيف كيف، تاع ال confiture وكاع. شوفوا واش تاني؟ ايه، تاع ال sac هذا كي حطيته، كاين لي وحدين يرسلوا لي، قالوا لي شباب بزاف عجبنا كاع. وحدين يرسلوا لي الشكيل، هذا الشكيل هذا. باش نفهمكم، كاين هاد صوالح اذواق. انا بالك تعجبني هذا بزاف وانتي عجبك هذا، انا بالك ما يعجبنيش هذا وانتي يعجبك هذا. هاد صوالح اذواق، خصنا نتعلموا نحترموا الاذواق تاع الناس. دروك انا parce que واحد تقولي واحد justement، كاين اللي تقولي الشباب بزاف عجبني منا، وحدين يسولي هاد الشكيل هذا اللي جبتو، هذا الشكيل. خصنا نتعلموا حاجه، كل واحد الذوق تاعه، ما كاش حاجة شابه وحاجه ماشي شابه. كاين اللي واحد يجي يقول لك نبغي ال doré بزاف، نبغي ال doré، حتى يقول لك لا نبغي حاجة simple. ما هذاك عندها الصح، ما هذاك عندها الصح، كل واحد وش يبغي. هذه حاجة خصنا نتعلموها. كاين واحد تعجبها هذا style، واحد يعجبها هذا style، واحد يقول لك لا الشكيل هذا الشكيل هذا. كل واحد و style تاعه. هذه اللي خصنا نفهموها، ندخلوها في راسنا، كل واحد و style تاعه. ما كاش حاجة شابه وحاجه ماشي شابه، كل واحد والذوق تاعه. هذه تصرا بزاف، نجيو حاجة تقول لك منا، وحده تقول لك لا كيفاش جبتو هذه وعلاش كنت تجيبوا هذه، وراكم عارفين. شوفوا المهم، ها هادي هنا، شوفوا كاين ال sac اللي خصها ال sac، ديري deux en un، sac ترفديه في يدك. وحده قالت لهم هذيك هي عندي عرس، انا كان خصني عرس للبلوزه تاعي. شوفوا ديريه pochette هكا، ديريه وكي تبدا تعطشي ترديه كاس تشربي فيه. شوفوا ها يجي هكا كاس وديريه sac، ديري هكا وديري هكا، deux en un. شوفوا فيهم les couleurs، كاين في ال blanc، فيه في ال rose. ها هو هادي هنايا شباب بزاف. انا حسيت sac، شتي يبان sac، تحطي كيما هكا والله لا يبان sac. شوفي شوفي، ديري كيما هكا. شنو نعاود نحط هذا ثاني هكا. شوفوا ها، شوف هذاك ال rose ثاني، والله لا يبان sac. هذه هي اللي عندها عرس ولا حاجه، غير هنا profitez، ولا خصك sac ولا غير هنا رفديه وروحي. هذيك هي، عندك مش عارفه هكا noir بال doré، غير هنا ولصقيه معاها. الله يخليك. هلا الخل تاع ال machine à laver لا كاين؟ قلت عماد في ال live، دوك نشوف لك، والله ما عقلت، دوك نروح نشوف لك. صح ماشي مشكل، دوك نشوف لك. bon، هادو هنا داروا 167 الف، صح، 167. صح. les chopes كاين هكا، كاين هادو ثاني هنايا، هادو transparents. شوفوا الترمويات كيف كيف، راه كاين les modèles على رسالة كما يقول عماد. شحال الجون تاع الكوكوت، الجوان عفوا، الجوان قريتها الجون. شحال الجوان تاع ال cocotte Clipso؟ والله ما عقلت، والله ما عقلت بصح. شوفي عاودي خلي لي message، دوك نطلع الفوق نشوف لك. صح والله ما عقلت على البخي تاعه. شباب بزاف، الله يسلمك. هادو صوالح اذواق، واذواق لا تناقش، والاذواق لا تناقش. هذه هي والله كيما قلتي، هادو صوالح اذواق والاذواق لا تناقش. ما كاش حاجة شابه وحاجه ماشي شابه، كل واحد والذوق تاع. صاري لها كيما نقولوا الذهب مثلا، كاين اللي الذهب، انا حدا من الناس نبغي حاجة simple، تجي وحده اخرى تقول لي لا نبغي par هذاك الذهب الخاتم تكون قدام هاك، هذاك نديرها تعمر اليد، تعمر منا، تعمر منا. غادي نقولها لا اختي ما عندكش الصح، ولا غادي نقولها لا اختي انت ما تعرفيش. ها هي تعجبها هكا وانا يعجبني هكا، نقولها لا انت غلطه، هي غادي تجي تقول انت عندك الصح. كل واحد الذوق تاعه، انا عجبتني هي ما عجبتهاش ولا العكس. وراكم عارفين في كلشي هذه الحاجه، على كل حال ماشي غير هنا، في كلشي كلشي كلشي. ها bon، شوفوا هنايا الترمويات هادو هنا يتباعوا بالقطعه. شوفوا شوفوا شوفوا، اللي قالت لي كبيرة ال gris، شوفي، شتي هذاك service gris؟ شوفي هذا كي يجيك معاه، يجيك سينما، يجي تاع لاتاي، تاع قهوه، وتاع حليب، لثلاثه. هذا الموديل انا يعجبني بزاف، 234. كاين هكا ثاني في ال gris، شوفي كاين هكا هكا. شوفوا هنا les modèles، غادي نسيي نتمشى ونوري لكم. ها شوفوا les modèles تاع الترمويات، سيرفيسات تاع القهوه. شوفي، والله وريتهم، بديت فيهم في ال live. دوك اني قريبا نكمل ال live، غير نكمل ال live عاودي غير دخلي تفرجي، parce que راهم الفوقه. صح، عاودي غير دخلي ال live وشوفي. صح، ما تنسيش تشلانش. صح، دوك ان شاء الله ما ننساش. صح، نشوف les commentaires. الدنيا اذواق، هذه هي. انا بنتي تموت عليهم، شفتي؟ شكرا، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. امين يا رب العالمين، امين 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 امين. gel magique راه كاين، gel magique راه كاين متوفر، دير normalement 25، راه كاين. على ما راكيش تقري ال message تاعي؟ ما راحش يبان والله. هذا وراني نشوف فيه قمر ال porte-gâteau عندكم. والله هذا وين راني نشوف في الاخر تاعك. شوفي، عاودي خلي لي، parce que راهم الفوقه. كاين les porte-gâteaux، عادي خلي لي غير message في الصفحه، parce que راهم الفوقه. دوك نصور لك. صح، ما شفتش، نعتذر لك، ما شفتش التعليق تاعك. تبارك الله. ولا تحسبوني des fois، ما تحسبونيش ما نقراش les commentaires غير هكا، parce que les commentaires انا كي نتوما تكونوا تشوفوا انا نكون نشوف ماشي كيف كيف، des fois يتخلطوا. نتوما تبان لكم بلي كتبتي commentaire، c'est bon، طلع لي انا sur place، هو ما يطلعليش تمتم. وانا كي كون نهضر شغل des fois نهضر، اني نهضر ما نشوفش هذاك ال commentaire. ما تحسبونيش بلي ما قريتش ال commentaire تاعكم غير هكا ولا. صح، المهم هادو هنا شوفوا الترمويات عندكم، هادو اللي راهم برومو، كانوا 464 راهم 385 زوج. هادو اللي كانوا يديروا 412 راهم يديروا 351. هادو ماشي هادو، هادو 351 الف هادو. شوفوا، وراح كاين ثاني منا les modèles هادو ثاني. شوفوا، لا يجي وحده. هذا كي داير باش هذا كاين، هذا كاين زوج، فيه الكبير فيه الصغير. هذا دوك نقول له يجبد لك دقيقه، تشوف توراه دقيقه، دوك نقول له ابراهيم، دقيقه دوك نعيط له باش يجبده لك بالفوق. انس انس انس، حنبوك روح شوف دقيقه، اروح شوف حنبوك منا مع العجاج صاي، دوك يجبده لك. هاوتي حنبوك جبد لها هذاك السالمون هي، جبد لها الكبير والصغير تاعه حتى ولا ابراهيم، واحد فيكم. ها هذاك الموديل. هذا الموديل باش. هذا لا لحد هذاك صاي، c'est bon. كاين ثاني هادو هنايا 37500، 37 ونص. شوفوا 37500. هادو راهم كاينين 4 étages 420، 3 étages 375. ال chemin de table تاع المتر راه كاين، دوك نخرج برا نوريكم. كاين بال rouleau، rouleau 265 الف، وكاين بالمتر، دوك نخرج برا نوريه لكم. حاجه سقسيتوني على صوالح détergent، ال gel magique، حقا gel magique، gel magique والخل، حاجة الخل تاع، قلتي لي الخل تاع الماشينه هكا. كيفاش قالت لي؟ يا ربي نسيت، ما عقلتش. وراه ال commentaire، راح les commentaires، ما عقلتش قالت لي. ايه هادي الخل تاع machine à laver راه كاين. احمد، واه واه، وراه وين؟ والله ماني نشوف. ايه هواتشي، واه هواتشي، هذا 19000، هذا اللي راه كاين، هذا هو اللي راه كاين هنايا، هذا 19000 صاي. جل ها هوادي، واللي قالت لي على gel magique، هوادي هنا راه كاين صاي، هوادي هنا gel magique ça y est هوادي. تبارك الله فيك، الله يسلمك، وان شاء الله عليك، الله يسلمك. service à café مع service à table، شوفي les services à café مع les services à table وريتهم في البداية تاع ال live. عادوا غير بعد تدخلوا شوفوا ال live، فوتوا فوتوا، سامحوني، عادوا غير بعد تدخلوا شوفوا ال live، دوك تلقوني كاع وريتهم ça y est. هما هنا شوفوا les tapis de cuisine وكاع، هما راهم كاينين. شوفوا كاين هادو 38، هادوك 78، 78، هادوك 96 normalement. كاين هكا كاين هكا كاين هكا. شوفوا، شكرا الاخت على العفو، مكاش مشكل كاش مشكل. ليناردو دوغي، ما فهمتكش، عاودي تفهميني مرومه، عاودي ما فهمتكش واش قلتي لي. حبدي فهميني حبيبتي، ولا بالك انا ما عرفتش نقرا الكلمه. Les thermos dorés شحال؟ Les thermos dorés، شوفي، ça dépend، كاين بزاف les modèles، كاين تاع 800 وشي حاجه، كاين تاع 300 وشي حاجه، كاين تاع 400 وشي حاجه، كاين تاع 200 وشي حاجه، ça dépend parce que فين كاين بزاف les modèles، صح؟ تما راه عندك les modèles تاع من خيري على روحك. هنايا صوالح بلاستيك 14000، 32000. Les assiettes كاين هكا، هادو ثاني دخلوا 10000، زوج ب 10000. هما هادي 10000، هما هادي هنا راهم متوفرين. اللي كنت نقول لكم les chemins de table، هما هادي هنايا بالمتر 14000، 14000 للمتر. Sèche-linge قلت لكم، chemin de table 14000 للمتر. شوفوا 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 les motifs غير الشابين، 14000، 14000 للمتر. الطابله الكبيرة كاع يكون فيها 2 مترات، تما يسقام لك، كي تكون طابله كبيرة يسقام لك 28000، alors que تروح تشري chemin de table ماشي يسقام لك تحت 70000. تما هادو غادي ديري l'affaire في هاد ال chemin de table، بزاف شباب، imperméable، جاي مضاد للماء هكا. شوفوا les motifs كي شابين، كاين les motifs هكا، هذا ال noir، شوفوه، ال bleu ها راه. هادو هنا كاع 14000 للمتر، صح؟ 14000. Les sèche-linges، شوفوا، كاين هذا دار 480000 تاع الترك، كاين هذا 220000. ميتالتكس، ميتالتكس شحال دار منه؟ هذا 372، دار 372000. كاين هذا 225000. شوفوا هذا ال motif تاع توسيري اللي دخل، شوفوا كي شباب، يبغوا هكا هذا ال style. كاين هكا، كاين هكا. هادو شحال منا للمتر؟ 45000، هادو 45000 للمتر. شوفوا شوفوا هذا كي شباب، شوفوا كي شباب هذا، 45000، بزاف شباب هذا، عجبني. كاين هكا، كاين هذا، شوفوا هذا، شوفوا les motifs غير شابين. هادو 45000 للمتر، 45000، صح؟ Bon، دركا رانا وصلنا لنهاية ال live. العنوان تاعنا كيما على بالكم، رانا في كناس ديالنا هنايا، طريق الكازنوس، هي هذه هنايا en face الجامع سعد بن ابي الوقاص. ال magasin تاعنا دوك نصورها لكم. انا في وهران. غدوه ان شاء الله مرحبا بكم، كيما قلت لكم كاين فعالية غدوه ان شاء الله على 4 تاع العشيه. الجمعة اللي راهم باغيين يجوا يلعبوا معنا، يشاركوا معنا، مرحبا بهم. ها هذه هنا ال magasin تاعنا، جابر ماركت في كاناستيل. ودروك نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم. نتمنى يكون ال live تاع اليوم عجبكم. اذا عجبكم ديروا لنا j'aime، commentaire و partage كيما العاده، ونقول تهلاو في رواحكم و الله يعطيك الصحه. الله يسلمك، ربي يحفظك ثاني، صحيتي ريتا. و sèche-linge شحال؟ Sèche-linge عطيت لك كاع les prix تاعهم، كاين تاع 220، كاين تاع 300، كاين تاع، عطيت لك كاع les prix تاعهم حبيبتي، صاي. الله يعطيك الصحة حبيبتي. ولا بالك انا هذا راهم يوصلوني les commentaires parce que des fois ما يدخلونيش sur place. في امان الله، شكرا لولو، ربي يحفظك. ايوا نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم. نمشيو نديرو هكا غير باش ما نصوروش الناس، نسيو نديرو هكا نكلينو. شكرا جزيلا، ربي يفرحك، امين. ام طه، ربي يحفظك تاني، صحيتو كاع اللي راكم معنا هنايا في ال live. ايوا بسلامه، تهلاو في رواحكم وجمعه مباركه، الغدوه ان شاء الله.